السلام عليكم خوتي خواتاتي، هذا فيديو جديد اليوم ان شاء الله. عارف راسي شوية غبرت على حسب الفيديوهات، على حسب اليوتيوب. تكون بعض المرات شي اشغال، شحال من حاجة، يعني ما كاينش كيفاش نقدر نصور فيديوهات. واخا عندي واحد جوج فيديوهات سبحان الله كتحط لنا، مشيت للطاليان وصورت فيديوهات ومن عند الله ما كيكملوش لي الفيديوهات، ما عرفتش علاش ما كيكملوش. تصورت حتى كنوصل النص في الفيديو وما كيكملش، ما فهمتش كيفاش. جوج مرات وانا كنمشي لايطاليا ما عرفتش علاش ما بغاوش يكملوا الفيديوهات. المهم على حسب الانستغرام، انا ديما actif في الانستغرام، يعني كنكون بزاف المرات في الانستغرام، كندير لايفات تقريبا 3 مرات في السيمانة. المهم اللي بغى يشوف الانستغرام راه غيدخل ليه. الوجهة اللي غادي نمشي لها، اللي بزاف الناس كيسولوني على هذه البلاد هذه واش نهار غنقدر نمشي ليها ولا لا، هي فنلندا. يعني فنلندا اليوم ان شاء الله كنت غادي نمشي غادي نمشي ان شاء الله لفنلندا. غادي نشوفوا المعلومات ديال فنلندا اللي غنتلاقاو مع الاخ ديالنا يوسف. غادي نشوفوا المعلومات على حسب فنلندا، كيفاش المعلومات ديالها تما، الدراسة، الخدمة، على حسب الزواج كيفاش الواحد يقدر يطلع تما. غادي نشوفوا معاه حتى هو، راه حتى هو عنده قناة ديالو كيدير اليوتيوب حتى هو والزوجة ديالو. غادي يعطيوكم معلومات على حسب فنلندا، اللي بزاف الناس اللي كيسولوا على حسب المعلومات اللي كيحتاجوها الناس على حسب فنلندا. فنلندا اللي من اسعد الدول في العالم، اللي ديما في المراتب الاولى كتجي اسعد دولة في العالم. غادي نمشيو نشوفوا ان شاء الله اسعد دولة. المطار يلاه دخلت، المطار تصوروا عامر بزاف، يعني كاينين الناس بزاف دابا حاليا مسافرين، اكثرية على حسب الفرق ديال الكره، حيت كانوا منظمين هنايا مباراة ديال الكره ديال العالم، تقريبا كانوا مشاركين فيها المغاربة، ولكن في الاخر المغاربة خسروا هنايا. ما عرفتش شحال والله ما متاكدش، خاصني تعاود نتاكد منها. المهم المغاربة تقصاو في النهائيات ماشي في الاوائل، كانوا المغاربة صراحة اللي اقل من 17 سنة كانوا مشاركين هنا حتى هما. ودابا حاليا كاينين الناس بزاف هنايا les touristes دابا كاينين، حيت الصيف، ودابا تقريبا الحرارة تقريبا 29 درجه في الحرارة هي اللي كاينه. المهم نمشيو دابا نشوفوا الاجواء كيفاش غادي تكون في العاصمة هلسنكي ديال فنلندا ان شاء الله. المهم الاخوان يلا لقيتوني صرفت هنايا الاورو، لان فنلندا ما عندهمش الكورونا ديال السويد، يعني عندهم الاورو. تقريبا صرفت هنايا 800 الاورو اللي خديت، تقامت عليا تقريبا الاخوان مليون، علين مليون تقريبا، 9965 كورونا تقريبا، بحال الدرهم تقريبا الفلوس تاع السويد. هاي كما كتشوفوا فيها عندهم غالية الفلوس هنا بزاف، غالية بزاف الاخوان. الا بغيتي تصرف ما بين العملة ديال من الكورونا السويدية للاورو غالية بزاف. هاد الشركة هذه صراحة شركة غالية بزاف، وما عمرني غنعاود نتصرف معاهم صراحة، لان العملة غالية بزاف صراحة. وان شاء الله نمشيو نطلعوا دابا ندخلوا لداخل. المهم الاخوان هذه هي الطيارة اللي غادي نمشي فيها ان شاء الله. ها يلاه كي جاتو. الاخوان يلاه لقيتو دابا غادي نطلعوا ان شاء الله للطياره، غادي نتلاقاو ان شاء الله في هلسنكي. اخوان انا دابا تصوروا شوف المريح، شوف جيت هاد الفرفاره هنايا. عرفتي دابا غادي موسوسه الاخوان والله. اخوان شوف كدور، الله يحفظ عرفتي راه في البلاصة فين مريح هنايا. الحمد لله الاخوان يلاه كي وصلت. بقيت دابا كاينه الشتا سبحان الله. الشتا صابه، يعني هذه اول مرة ان شاء الله دابا بقيتونا في فنلندا. غنمشيو نتلاقاو دابا ان شاء الله مع الصديق الاخ يوسف، غتشوفوا معنا دابا ان شاء الله شي شوية. الاخوان الحمد لله يلا لقيتونا، وصلت عند الصديق ديالنا يوسف. السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين في هلسنكي. مرحبا بخويا. ضروري غادي نشوفوا الاجواء هنا كيفاش دايرة في هلسنكي، ضروري غدا ان شاء الله. ما قدرناش كيفاش نصوروا لكم على حسب، حيت الليل دابا تقريبا 1:30 ديال الليل، يعني حتى الغدا ان شاء الله ونعاودوا نصوروا لكم بالصباح. ياك ان شاء الله غدا نديروا شي دويره في هلسنكي وتشوفوها معنا كاملين ان شاء الله، تكتشفوا كي دايرة المدينة ان شاء الله. ان شاء الله اخويا. المهم هذا هو l'hôtel اللي مريح فيه نيت، l'hôtel صراحة زوين بزاف. شوف ما بغاش يجي عندي. الله يحفظك، الله لا رحب بيا صراحة، الله يعمرها دار، لكن المهم ما مكتبش ان شاء الله. ان شاء الله، الله يحفظك، تحياتي. السلام اخوتي، صباح الخير عليكم. النهار الثاني الحمد لله دابا هنايا في فنلندا. جا عندي الصديق يوسف، يلاه دابا غادي نمشيو باش غادي نمشيو نشوفوا الاجواء هنايا في فنلندا كيفاش دايرة والحياة هنايا. الحمد لله الجو ولا مزيان دابا، تقريبا كانت قال لي كانت الشتاء وكانت شي مجهد، الحمد لله دابا كما كتشوفوا الجو، والجو حتى هو سخون. انا كما كتشوفوا هو الاخ يوسف. يوسف صباح النور، صباحتي هذاك، الله يحفظك. والاجواء ديال فنلندا كيفاش دايرة؟ تحياتي. الحمد لله يلاه وصلنا دابا مع الاخ يوسف. السلام عليكم، مرحبا. عجبني كتلقى المغاربة هنايا، راه يا سلام يا سلام. انا دابا في ال centre ديال هلسنكي، وكاينه السفارة ديال المغرب هنايا by the way، وهنا مجموع كلشي، كاينين هنا دوك الماركات العالمية واللعيبات، اي واحد كيجي هنا ضروري خصو يدوز من هنا. ونهار مشمش اليوم، عرفتي سبحان الله، هاد السيمانة اللي فاتت كلها الشتا، راه الشتا هذاك النهار، حرارة. ان شاء الله ندوروا هنا وتشوفوا معنا المدينة كيفاش دايرة ان شاء الله. الصراحة عندهم الاجواء الاخوان زوينة بزاف فنلندا. انا بانت لي بعد العاصمة عامرة بزاف، يعني surtout دابا الشميشه اليوم كلشي بان لي خارج، الدنيا عامرة بزاف. جينا الوسط دابا ديال ال centre ديال هلسنكي مع الاخ ديالنا يوسف، الاخ سفيان، اللي دابا ان شاء الله غادي نهضروا عليه حتى هو على حسب الدراسة ديالو، على حسب هنايا كيفاش جا، وعن طريق الاخ يوسف والزوجة ديالو. يعني غادي نديروا عليهم فيديو ان شاء الله كيفاش واحد يقدر يجي من المغرب عن طريق دراسة، اللي غادي تشوفوه ان شاء الله غادي يكون هو الفيديو الثاني اللي غادي يكون، اللي غادي يشرحوا لكم كل شيء ان شاء الله. اللي حاجة انا اللي استغربت فيها، لان حاجة سهلة، من الاحسن الواحد يدير الطريقة هذه، كتكون سهل من واحد غادي يمشي حراق ولا غادي يمشي مضمون. هادشي بعزك، ها واحد منهم يلا جا سلامتنا. الحمد لله. فهمتي دابا، حيت حنا ديما الواحد كيبغي المثال الحي، حنا دابا عندنا الموضوع وكاين المثال الحي. صح، يعني المثال الحي هو هذا. الواحد الا بغى يجي خصو يجي ديما يقول لك عزك تعز، زعما ما تجيش زعما وانت مدلول ولا تجيب شي حاجة. مثلا كاين اللي كنسمع كونطرات كيتشراو ب 14 15 ما شحال، شي اثمنه خيالية باش تجي في الاخر تخسر ولا دير مثلا كتكون في يعني في الدول بعض المرات تقريبا بحال مثلا طاليان او فرنسا مثلا. يعني من الاحسن الواحد اللي كنعطي الاخوان contrat مثلا بواحد الثمن، اللهم يجي بحال ما كان فنلندا اللي معزز. بصح معزز وكلشي بخير. كتقرا هنا راه كيكون عندك واحد بحال privilège، كتكون زايد شويه، حيت كيعتبروك انت تلميذ، كتمتع بواحد الحوايج اللي هما ما كيتمتعوش بهم الناس اللي عايشين هنايا. عندك كلشي فيه ناقص 50%، عندك بزاف. كتجيك المعيشة رخيصة. المعيشة كتكون مزيانه. هي راه بلاد غالية هنا باش نكون واضح، ولكن انت كطالب راه كيحسبوا لك، راه تقدر تعيش هنا الشهر ديالك 500 اورو، 600 اورو، غتطلع شهرك مزيان. ودابا اللي غنهضروا عليه ان شاء الله هو انه عندك شحال المدة اللي غتاخذ في carte séjour، وشنو واش تقدر تخدم ولا لا ان شاء الله. شنو هي الطريقة ان شاء الله خليو الفيديو لا تكون. اخوان، جا عندنا واحد الصديق. امين، تحياتي. تحياتي من فنلندا، من هلسنكي. مرحبا بكم الخوت في هلسنكي اليوم معنا. الله يحفظك. المهم جا عندنا هذا الصديق تا هو بغى يشوفنا هنايا، نتلاقاو معاه، تلاقينا الحمد لله معاه. غنشوفوا دابا الاجواء هنايا خا يوسف. دابا هذا هو السوق. السوق. بحال كنقولوا السوق مكمل قرايته. وهذا تيديروا فيه الفواكه الموسميه، وفنلندا معروفة بال berries وبال blueberries. المهم ال fraise. الوقيته ديال الوقيته ديال ال berries، ديال ال fraise. الفواكه الحمراء، يعني ال fraise وحب الملوك. غتلقاو شي واحد حب الملوك مكمل قرايته ديال بصح. انا نمشيو نشوفوا دابا الاخوان اثمنه وداك الشيء كي داير. نشوفوا ال fraise اللي عندهم بحال السوق صراحة اللي زوين بزاف، اللي عجبني انا يبان ليا بواحد النظام. ولكن ما شفتوه. الفنلنديين تا هما. يا سلام، الا كاينه شي وحده موحمه الاخوان تسمح لنا. سطاو الجلبانه خبرك تيقدروا يهزوا. هذه مطيشه ياك الخضرة. الطاطا هذه زعما bio داك الشيء، فهمتي، ديال البلاد، زعما ديال البلاد. ماشي يا سلام. المشروم زعما. المشروم شامبينيون. هاد الورده هادي عاقل عليها، نور الشمس. يعني صراحة الاخوان ال fraise العيبات داكشي يا سلام. بحال الخوخ. هذا الكيلو ديال 6 اورو. ماشي الكيلو. شحال؟ هذاك يعطيك بحال ال box. هكاك. اثمنه غالية. غالية. هذه منطقة سياحية. هادشي علاش دابا جينا. خاصك تشري من هنا. بصح هنا تخدم 3 شهور كتخدم عليك عام. صاحبي واحد الراي تاع السويد الاخوان. دايرين بجوج، دايرين الراي تاع فنلندا هنايا والراي تاع السويد لهنا. على اثمنه هنايا الصراحة شوية طالعه. الاثمنه يعني واحد ما شنو كيبيع الحريره وما عرفت شنو هنا. عرفتي لا داك راك تصايب فيه تما صحابتك كدور هذاك الشيء. قلت انا واقيلا كدور شي حريره ولا شي حسوه. لا كيقول لك خير. القضية يا سلام ياك ابا امين. القضية مشمشه جو زوين. لا القضية يا سلام، هذه الحياة الاخوان. نمشيو دابا نشوفوا ان شاء الله شي بلاصة اخرى. واخا كاين شوية الريح بعض المرات، هادشي شعري كيبقى يلعب هكوك. غنمشيو نشوفوا ان شاء الله شي بلايصه اخرى دابا هنا. كيخرج دابا من l'hôtel. هذا هو l'hôtel اللي كنت مريح فيه الصراحة، اللي l'hôtel زوين. الثمن ديالو تقريبا طلع بهذيك 3 ايام، يعني 2100 درهم تقريبا بحال ما هكاك باش تقام 3 ايام. ولكن كاين مرخص وكاين مغلى. انا خديت هذا l'hôtel هذا اللي جا وسط ال centre، وسط المدينة، اللي ما كتحتاج كاع تاخذ حتى شي transport ولا شي لعيبة، تقدر تمشي غير على رجلك حيت كلشي حداك هنايا، حيت خديتو وسط ال centre. انا كاين دابا يلاه غادي نمشي ندير ان شاء الله، غادي ناخذ قهوة ومن بعد ان شاء الله غادي نمشي عند الاخ يوسف اللي باش ان شاء الله غادي يشرح لكم على القضية ديال كيفاش تجي لفنلندا وكيف عن طريق القراية وكيفاش كيعطيوك الاقامة في 4 سنين. ان شاء الله اللي حاجة سهلة بزاف وبدون باك. وبدون مستوى دراسي، يعني تقدر تجي هنايا عن طريق الدراسة واخا ما عندكش الباك في المغرب، يعني ممكن الواحد يقدر يجي وباثمنه صراحة مميزة. ان شاء الله اللي غادي يعطيكم المعلومات في الفيديو الجاي اللي غادي يكون هو اللي غادي يكون فيه الفيديو على اساس خاص غير بالواحد كيفاش يقدر يجي هنايا عن طريق الدراسة، لانهم هما عندهم مكتب غادي يكون في الرباط ان شاء الله اللي فيه جميع المعلومات اللي كيتكلفوا بالناس باش كيجيبوهم هنايا لفنلندا عن طريق دراسة. المهم غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد. من ناحية تجي زيارة لفنلندا، يعني فنلندا واخا داخله في الدول الاسكندناف، داخله في الاتحاد الاوروبي حتى هي طبعا، يعني عندهم الاورو. تقريبا المعيشة هنايا غالية شوية، يعني بالنسبة لواحد اللي كان غادي يجي touriste تقريبا ننصحو بواحد ال5 ايام كاع، لان المعيشة شوية غالية بزاف. تقدر تطلع الشمال الفوق، تقدر تلقى شي حاجة رخيصة. اما هلسنكي هنايا العاصمة تاع فنلندا صراحة شوية كاين الاخوان، كاين الثمن شوية غالي. يلا دابا غادي نمشي نشري دابا قهوة، يعني قهوة صغيرة غادي تاخذها ب 3 اورو وشي حاجة تقريبا. انا غادي نمشيو دابا ناخذوها، خديتها عند هادو نيت، انا يلاه وصلت عندهم تقريبا 3 اورو شي حاجة. ولكن بالنسبة لنا حنا الاخوان تقريبا الا كانت المعيشة عندي في السويد حتى انا غالية، يعني كتجيني هنا المعيشة سهلة عادي، يعني ماشي. انا كنصح الناس اللي غادي يجي شي واحد مثلا زيارة، اللي المهم اللي غادي يتكافي الله بشوية بشوية، تقريبا المعيشة هنايا شوية غادي تجي غالية، يعني نقدر ننصحو يريح 5 ايام، يقدر يدور هنايا غادي يعيش بخير. ولكن الا فات هذا العدد هذا تقدر تبدا تجيك المعيشة غالية بزاف، يعني غتخسر فيها فلوس بزاف صراحة، الا كنت غادي تسيرها في اوروبا اكثر. المهم شوفوا ان شاء الله. جيت دابا حدا السفارة تاع المغرب، ها هي السفارة المغربية، ما كاينش البرد باش تبان الراية. وتصوروا كاينه هي السفارة ديال المغرب هنايا، جات هنايا، ولكن اللي جا حدا السفارة المغربية يعني الراية ديال الجزائر خوتنا، يعني السفارة ديال المغرب ها هي جات هنايا، والسفاره تاع الاخوان الجزائريين راه هي حتى هي، يعني جاو قراب مع بعضياتهم، يعني جيران جغرافيا وجيران في هاد الدرب هذا عاوتاني ديال فنلندا. سبحان الله العظيم، هاي الراي ديالهم. يعني ملي كتشوف بعض المرات كتجي بحال ما السفارة كتشوف راي المغربية كتزيد تفرح بعض المرات ملي كتكون خارج برا وداكشي، يعني كتفرح شوية والله. وكنتمناو من عند الله ان شاء الله تجمع ما بين المغرب والجزائر، راك حنا ديما خوت وكنبقاو خوت ان شاء الله. غادي نمشيو دابا ان شاء الله. هذا هو تا هو دابا محسوب على ال centre هذا نيت، واحد الباطو راه هو كبير، هو اللي غادي نمشي ليه دابا ان شاء الله. المهم تشوفوا حدا الباطو، هذا هو الباطو الاخوان اللي قلت لكم، كاين هذا وكاين راه واحد الباطو راه كيبان من هنا، الله مشى راه الله كيمشى، هذا كيدير السويد direct، يعني كيمشي من هنا تقريبا ما عرفتش شحال كيدير من ساعة، كيدي من هنا كيدير السويد، فيه سهرات فيه بزاف د الحوايج. يعني هذا كنصح به بنادم واحد يقدر يدير الا كان غيمشي من فنلندا للسويد. وعلاش كاين هاد الباطوات، واش هذا اولا هذا اللي كيمشي لاستونيا، العاصمة ديالهم طالين، تقريبا كيدير ساعتين ديال الطريق من هنا حتى لاستونيا. يعني هذه ننصحك بها حتى تقدر ديرها الا جيت لفنلندا، تقدر تمشي لعاصمه اخرى ديال دول البلطيق حتى هما راه غتمشي ليهم بهذا الباطو، والاثمنه اللي راه رخيصة بزاف. يلاه كي جيت دابا باش نتغدى. هذا هنايا جيت في هذا السوق هذا اللي شعبي ديالهم تقريبا، يعني plat ديال الحوت كتشوفوه ب 10 اورو، 15 18 17 19 على حسب. ها هما جينا عند الاخوان ديالنا عندهم واحد الحوت تما. Can I see the fish? هذا تقريبا Lake water fish from northern Finland. From Finland. Yeah. Perfect. Yes. So can I have a garlic sauce as well? Thank you. المهم كما كتشوفوا عندهم الخضرة هنايا، البطاطا، هذا الحوت، السلمون، وعارف كاين عاوتاني مع شي كفته واقيلا تما. هذا هو الغداء ديالهم اللي معروف. Okay, can I pay? Yes. هذا ب 15 اورو الاخوان. هذا ب 15 اورو. Okay, then if you have to insert Yeah. it, المهم غنديرو la carte هنايا. would you like receipt and your pickup? Yes. We have the fortuna over there. ندربو الكود الاخوان. And then tables in the back, you can sit at. Thank you. Oh, sorry, it's asking for the pin. Yeah. Yes. Thank you. Do you need a receipt? No, thank you. Yeah, where I can have fork and knife? Yeah, it's on your right side. Oh, thank you. المهم هذا هو ال plat ديالنا الاخوان. صراحة الحوت مقلي واعر والله، انا لما عطاتني قبيلة ذقته والله الا عجبني بزاف والله الاخوان. هذا سوق شعبي، هذا هو اللي كنا فيه البارح انا والاصدقاء. سوق زوين بزاف. ناخذوا شي قرعه الماء. Hello, can I have a bottle of water please? Thank you. غنشوفوا القراعي هما بشحال هادو كيديروا الحلوى وداك الشيء هنايا. 3 euros. 3 euro. Yes. Can I pay? La carte هنا دابا الاخوان كتنفع بزاف. Yeah. Would you like the receipt? No, thank you. Thank you. Would you like a glass for this? No. Thanks. Thank you. هذه الاجواء الاخوان ديال الفنلنديات والفنلنديين. غادي تصوروا عجبني هذا السوق هذا بزاف والله. حيت علاش فيه كل شيء، فيه تبيعوا ال dessert، تبيعوا الماكلة، وكاين عاوتاني تما كيبيعوا حتى الحوايج راه ما كاينين ليها. هذا بحال قلتي سوق، واش سوق اسبوعي او لا سوق يومي؟ لان هذا كيبان لي انايا تبان لي سوق يومي هذا، لان البارح شفتوه اليوم عاوتاني شفتوه هنا اليوم. هذه هي الاجواء اللي عندهم هنايا اللي صراحة عجبتني انا بزاف والله. يعني كيعجبني بحال ما تكون شي حاجة شعبية هنايا كيبيعوا الخضرة، يعني بحال البارح كما شفنا في الفيديو، ولكن غير ال dessert هنايا شوية الصراحة ال dessert شوية غالي، شوية كاين تم. بحال دابا هي الخضرة الجلبانه دايرة 6 اورو، يعني كاين شوية المعيشة شوية هنايا في هاد البلايصة هادي غالي، ولكن داكشي اللي كيبان ليا fraîche، يعني شي fraîche كيبان ليا. حيت دابا الوقت ديال ال dessert ديال ال fraise وديال هاد ال blueberry و raspberry. اخوان كندور النهار الاخر مع الاخ يوسف. مرحبا والله نهار كبير، 3 ايام دازوا طيارة ان شاء الله بالتعاويده ان شاء الله. نتمناو نكونوا بعدا فدناكم بشي حاجة، ومرحبا باي واحد هنا في فنلندا اللي بغى شي معلومة اي حاجة مرحبا ان شاء الله. حتى هو راه غادي يجي عندي ان شاء الله السويد عما قريب ان شاء الله. وهذا هو المطار كما تشوفوا الاجواء هنايا، هذا المطار هلسنكي. غنمشيو نتحركوا دابا ان شاء الله للسويد. مطار تقاد ولا ناضي تبارك الله، واللي كيحلم يجي مرحبا به، وكنتمناو لكم التوفيق وكاع الناس اللي باغا تجي ان شاء الله. مرحبا بهم ان شاء الله. المهم تحياتي لكم الاخوان.